اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، امين يا رب العالمين. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده جايه لكم باحلى واجمل فيديو. تاج السلطان. طبعا تاج السلطان كلنا عملناها وكلنا جربناها، بس بصراحه كانت جميله وسهله وطعمها لذيذ. بصراحه تستحق التجربه. بصوا هنا بقى قطع الشوكولاته، انا كنت حاطه الشوكولاته قطع قطع قطع، بحيث اللي هي اول ما تاكلي كده تروحي مدياكي قطمه جميله. من ساعة ما أنا عملتها والعيال يوميا عمالين يقولوا لي اعملها لنا، مرة أعملها بالسكر ومرة أعملها بالجبنة، مرة أعملها بالشوكولاتة، وإن شاء الله هنزل لكم اللي هي بالجبنة وهنزل لكم اللي هي بالسكر عشان تجربوها. هنا بقى كانت خلصانة وكانت جميلة وكانت لذيذة بصراحة. لا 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 لا, لا. تستحق التجربة، يلا بينا. هنا أنا جبت الطبق بتاعي. هنا طالما في خميرة يبقى كوباية مية دافية. طالما خميرة يبقى لازم الحاجة تبقى دافية، كوباية اللبن دافية وكوباية المية تبقى دافية عشان الخميرة بتاعتنا تتفاعل وتبقى حلوة. بس مش سخنة، لأن لو سخنة الخميرة هتبوظ، ولو ساقعة الخميرة مش هتخمر أصلا. فاحنا نستعملها دافية زي دمع العين كده. هنا أنا عندي بيضاية واحدة، هستكفي ببيضاية واحدة. هاخد الصفار كده في طبق، والبياض كده أنا نزلته بإيه مع الخليط بتاعي. هركنها على جنب عشان أقول لكم هنعمل بيها إيه دلوقتي. هنا بقى أحط ذرة ملح. تمام. بصراحة مكوناتها سهلة وبسيطة وما فيهاش أي حاجة، بس الطعم والريحة جميلة. لا جميلة. هنا كيس خميرة فورية، لو عندك سايبة بيبقى معلقة كبيرة، لأن هو كيس الخميرة عبارة عن معلقة كبيرة. هندوبهم مع بعض كده يتعايشوا كده ويتظبطوا. لازم تقلبي جامد كده بحيث الخميرة بتاعتنا ايه تتنشط معانا كده وتسخن كده وتبقى حلو. طبعا طالما في خميرة ما ينفعش خلاط، يعني لازم مضرب. هنا بقى هحط السكر على حسب التحلية اللي انت بتحبيها. انا هنا استكفيت بحوالي 5-6 معالق. انت ممكن تحطي كوباية، تحطي نص، دي حاجة ترجع لك، مفيش اي مشكلة فيها، على حسب ما انت بتحبيها. بس انا عشان عندي حاطة شوكولاتة كتير فانا استكفيت ب5 معالق. ما تنسيش لو اول مرة تشوفي القناة بتاعتي تعملي اشتراك وتعملي لايك وتكتبي لي كومنت حلو وتدعي لي دعوة حلوة، واقول لك وانت مثلها يروح قلبي. بجد بجد والله يا جماعة، أنا لما بصحى من النوم وبشوف التعليقات بتاعتكم بجد بجد بيفرق معايا. بقوم أجري أقعد أدور كده واخترع لكم فيديو، لو عندي أي حاجة في البيت أقعد أعمل بها فيديو. ببقى عايزة أصور وببقى عايزة أعمل وببقى عايزة أتشجع كده. لا لا بتفرق معايا بجد، الكلمتين حلوين منكم بترفع من معنوياتي وبتفرق معايا جدا. هنا هنزل بالدقيق. هبتدي بقى اقلب كده واحده واحده، طبعا الدقيق بتاعنا يبقى لازم واحده واحده. هنا انا حسيت لا اللي انا لما حطيت كوبايه محتاجه ان انا احط كوبايتين كمان، يعني لسه بدري، هنزل كوبايتين 3 كده لما بعد كده ما احدد. هذه كوبايه، هنزل بكوبايه تانية. طبعا هنا ما عنديش معيار الدقيق، لان الدقيق بتاعنا على حسب ما بتمسكيها كده العجينه في ايدك بتبقى ماسكه نفسها، ما بتبقاش زي الكيكه خالص، بتبقى عامله زي المعجنات اللي بتعمليها كعك وبتعمليها بتاع ده قرص، وبتعملي بينها قراقيش، نفس القوام بتاع العجينه، انك تمسكيها بايدك كده وتقطعيها وتشكليها وتلعبي فيها براحتك. ما بتبقاش زي الكيكه وتبقى سايله، لا مفيش الكلام ده. هنا طبعا هطلع المضرب بتاعنا، خلاص كده مهمته انتهت، اتركن على جنب. خلاص شكرا، الف الف شكرا. هبتدي بقى احط حبه دقيق كمان عشان اعرف ايه امسك العجينه. هقلب كده تقليبه حلوه واندمجهم كده مع بعض. عجينه يعني ايدينا، طبعا لازم تعجني بايدك، مفيش بقى المعلقه والمضرب والكلام ده، لا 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 لا، خلينا بايدينا كده. القصادي احمدي. هلم كده العجينه معايا، هلم اللي في الطبق. هنا حاسه كده العجينه بتاعتي محتاجه حبه دقيق، اللي هي سايله شويه. حسيتي اللي انت محتاجه حبه دقيق حطي حبه دقيق، حسيتيها تقلت منك حطي تكه ميه، مفيش اي مشكله، انت اللي بتعرفي تتحكمي فيها، انت على حسب قدامك وعلى حسب النظريه بتاعتك. هنا انا حسيت ان انا محتاجه دقيق احط حبه دقيق. هبتدي بقى اخد ودي كده بشكل ودي واقلب فيها كده ويندمجوا مع بعض. وما تستريحيش معايا بقى وصلي على النبي،
ودوسي على اللايك، اهم حاجه تدوسي على اللايك كده وانت واقفه، واهم حاجه تصلي على النبي كده. ويا رب يا رب تبقى سنه سعيده علينا يا رب. السنه الجديده اللي جايه دي يا جماعه، اللي كان نفسه في امنيه يحققها، اللي ما حققش السنه اللي فاتت اللي هو عايزه، ربنا يا رب يكرمه ويحقق له كل احلامه السنه دي يا رب ان شاء الله. امين يا رب العالمين. هنا انا لميت العجينه بتاعتي وبقى ملمسها ناعم كده وجميله. بصوا بقت زي القشطه، بصوا، ولا ملزقه ولا ناشفه، جميله. قسمتها بالنص كده، النص هنا والنص هنا. هحط ده على جنب كده، وهاجي هنا في نص كده في طبق تاني واحط ايه نصها، لان النص دوت انا هحط فيه الكاكاو اللي هو الغامق اللي هو بالشوكولاته، والنص التاني ده هعمله بالسمنه. بس انا طبعا طلعت غبيه وعملت اللي بالشوكولاته الاول، فالشوكولاته بهدلت الدنيا وبهدلت ايديا، ورحت غسلت ايديا ورجعت تاني اعمل اللي بالسمنه. لا انتوا بقى ابدأوا لما اعملوا بالسمنه الاول. طبعا انا عشان عندي عيال صغيره عماله تزن حواليا، ده يا ماما وده يا ماما وده يا ماما، ومعايا بيبي بيرضع، فمخلي دماغي ديت ماشيه بالشقلوب. ده انا كويس اللي انا ايه بعمل اصلا. هنا بقى ايه عملتها، قلبتها كده. انا بعمل كده بحيث ان الكاكاو بتاعي يتشرب في كل العجينه، ما تبقاش معايا حته فيها شوكولاته ياما كاكاو ياما وحته بيضه ما فيهاش، لا لازم كلها تدي لون واحد. نزلتها على الرخامه بحيث ان كله يبقى لون واحد كده. بقى تمام معايا، بقت زي الفل. هلمها واسيبها على جنب كده في الطبق بتاعها، ارجعها في الطبق بتاعها تخمر كده اهو. تمام كده، نغطيها ونسيبها تخمر. طبعا ايديا زي ما انتم شايفين كده مش هينفع احطها هنا خالص، لان المفروض انا كنت عملت ده الاول، بس زي ما انا قلت لكم مضروبه على دماغي مش واخده بالي، رحت غسلت ايدي ورجعت. لا انتوا ابداوا بكده الاول، الكاكاو خليه بعدين، وابداوا بالسمنه الاول. هنا نزلت بحبه سمنه، قلبتهم هنا كده مع بعض، خليت السمنه تدوب فيها كده وتبقى زي الكريمه كده. كانت جميله طبعا، ريحه السمنه طالعه يعني بصراحه. كانت لا كانت جميله، لا بجد سهله وبسيطه وتستحق التجربه. هنا حطيت لون طعام، طبعا انتوا عارفين اي لون طعام اصفر اصفر، مش اي لون طعام، لا اللون الاصفر كان عندي في البيت كده، فانا حطيت حته صغيره كده بحيث اللي هي تديني اللون الحلو ده. طبعا اللون مع السمنه مخليها عامله زي الزبده. بصوا العجينه عامله ازاي، وريحه العجينه جميله. هنا احطها في الطبق تاني، ارجعها تاني، وهغطيها بكيسه كده، وهسيبهم حوالي ساعه يخمروا. لازم تسيبيهم ساعه يخمروا عشان الجو ساقع، يعني لما تلاقيها ضعفت خلاص تعرف اللي هي خمرت. طبعا هنا كانت اتخمرت معايا ومسكت حته كده، بس مقطع الفيديو اتقطع وايه، ونزلت بيها زي ما انتم شايفين كده بفردها. رشيت حبه دقيق على الرخامه وحبه دقيق من فوق، وابتديت انزل بالنشابه بتاعتي كده اللي انا ايه ارفعها، بس ما ترفعهاش قوي وما تخنهاش قوي، خليها وسط. فين اللايك بتاعي؟ ما دوستيش على اللايك ليه؟ لو تابعتي الفيديو معايا للاخر بقى دوسي على اللايك، لان اللايك بجد بجد والله يا جماعه بيفرق في الفيديو. هنا هعمل دي زيها برضو نفس الكلام، نفس النظام برضو، رشة دقيق من تحت ورشة دقيق من فوق، وهنزل بيها بالنشابة كده وهعملها. بس هنا بنزلها الاول بايديا كده، بجيب اللي من جوه بره. اهم حاجه رشه الدقيق ديت بحيث اللي ما تلزقش معانا في الايه في النشابه اللي احنا بنعمل بيها دي، لانك لو ما حطيتش الدقيق هتبصي تلاقيها لزقت معاكي في اللي انت ماسكاها دي. كده تمام. هحاول اعملها نفس السمك بتاع التاني، بحيث ما يبقاش معايا واحده عريضه وواحده رفيعه، يبقوا زي بعض، يبقوا الاتنين نفس النظام كده وزي بعض. تمام كده، 100 فل و14 كده احنا وصلنا للسمك اللي احنا عايزينه زي التانية بالظبط، وتمام كده وزي الفل. هنجيب بقى سكينة وهنقطع هنا
الزيادة بتاعتنا زي ما عملت في التانية وقطعت الزيادة، هنا نفس الكلام، هقطع الزيادة بتاعتي واحطهم فوق بعض. هنا انا حاطه هنا واحدة وهنا واحدة، انا هنا حطيتهم فوق بعض، وبعد كده رحت قطعت الزيادة لما حطيتهم فوق بعض رحت مقطعة الزيادة. هنا عندي هنا الشوكولاتة اللي هي الشوكولاتة مطبخ، اي شوكولاتة عندك، ما تقفيش على اي حاجة. لو ما عندكيش شوكولاتة حطي سكر، ما عندكيش سكر حطي جبنة، ما عندكيش جبنة حطي ملبن، ما عندك اي حاجة عندك تحبي تحشي بيها احشي بيها، مفيش اي مشكلة. انا كان عندي الشوكولاتة اللي هي الناشفة دي اللي هي قطع، عملتها بس كانت جميلة طبعا، لان الشوكولاتة كده تقطميها كده قطع قطع، لا كانت جميلة، كانت احلى من النوتيلا. هنا بقى نبتدي نشكلها، بس معلش الكاميرا كانت في حتة، كنت انا بعمل في حتة والكاميرا كانت في حتة، معلش صورت معاكم النص ده بس، على قد بعض كده على قد ما تقدري يعني. بصي هي باينة نظريا، هتمسكيها كده وتقطعيها نظريا اهو. بصوا تمام كده، احنا كده تمام وزي الفل. هبتدي بقى الفها كده اهوت، اللفه الصغيره اللي هي هتيجي دلوقتي وهوريها لكم، بس هنا الكاميرا ما كانتش جايبه معلش. اهي هنا هتجيب، بصوا نفس النظام كده، انا لفيت كله نفس الموضوع ونفس النظام. تمام كده، كان شكلها جميل جدا وكان شكلها لذيذ، وهي عامله زي الكيكه بس مختلفه، يعني نفس نظام الكيكه بس ايه، على شكل اختلاف شويه، على شكل لذيذ شويه، يعني تغيير زي ما بيقولوا كده. بصوا بقى الشكل، بصوا الجمال. هنا بقى لقيتها صغيره، رحت وسعتها شويه بايديا اهو. بص كده شدتها بحيث ان انا اوسعها عشان تكفي معايا الطاسه كده اهو. جميله، لا بجد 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 تستحق التجربه، جربيها ومش هتندمي. انا هنا حطيت ورق زبده، لو ما عندكيش ورق زبده مفيش اي مشكله، حطي نقطه زيت وخلاص. هنا بقى البضايه بتاعتنا، حطيت معلقه لبن، لو مفيش لبن ممكن تحطي صفار البيض بس مفيش مشكله، عادي مش لازم لبن، بس انا عشان كان عندي حبه لبن كده زايدين مني رحت حطيتهم مفيش مشكله. لكن لو هتلاقي مفيش لبن هتقفي على لبن، لا طبعا مشي حالك وما تقفيش على اي حاجه في المطبخ. هنا هنزل بالفرشه بتاعتي بحيث ما نزلش سوائل في الطاسه، عايزه يا دوبك لمعه بس، تلميعه بس. ولو وصلتي للفيديو للاخر ووصلتي لغايه هنا ما تستخسريش بقى اللايك، اهم حاجه اللايك. كده تمام كده بقى، شربناها كلها كده وبقت زي الفل معانا. هنا بقى طلعتها من الفرن وخلاص كده، بصوا اتحمرت معايا فوق تحت، والشوكولاته بقى دايبه ونزلت زي ما انتم شايفينها كده، وهنقطعها من جوه وهنشوفها مع بعض. لا بجد بجد والله يا جماعه كانت جميله، انا بالنسبه لي كانت مختلفه وجميله، وان شاء الله هتجربيها وهتعجبك لان هي سهله واقتصاديه وبسيطه جدا. يا عيني يا عيني، يا عيني يا عيني، نسيت نفسي وقطعت بورق الزبده، شفتوا من حلاوتها وريحتها، لقيت نفسي ناسيه اللي انا اصلا ما حاطه ورق زبده اصلا. بصي بقى، يا رب يا رب تجربيها ويا رب تعجبك، وتكتبي لي كومنت حلو ودعوه حلوه. يلا باي باي يا حبايب قلبي.